خاوتي خواتاتي، السلام عليكم، وان شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في la vidéo تاع نهار اليوم. ما ننساوش نصلوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. جولتنا تتواصل في محل من محلات اريج، بالضبط في دالي ابراهيم. قلنا اللي مازال ما على بالهمش وين عندهم فروع، عندهم هنا في دالي ابراهيم، عندهم في دراريه، وعندهم ايضا في عين البنيان. تلقاو ان شاء الله ارقامهم تاع الهواتف في صندوق الوصف، تلقاو رابط الموقع كما كنت قلت لكم، اللي يكوموندي ولا اللي يشري من الموقع تاعهم عنده خصم تاع 10%. تقدروا ايضا تكومونديو من الفيسبوك ولا من الانستغرام، وشنو حين تدو السعر يعني ثابت، ماشي كيما تشرو من الموقع. كنت درت معاكم جناح تاع الاواني ودرت معاكم جناح تاع الاطفال، اللي مازال ما شافوش نخليه له لتحت في صندوق الوصف. واليوم باذن الله نكملوا جولتنا في جناح النساء والرجال ان شاء الله. نخليكم مع الفيديو ونقول لكم فرجه ممتعة، واي استفسار كالعادة خليوه لي لتحت في التعليق، ونحاول ال maximum ولا على قدر المستطاع نجاوبكم. اللي ما فتحلوش الرابط تاع الموقع اكتبوا لي في التعليق، نحاول نحطه لكم مرة ثانية، ونخليكم مباشرة مع الفيديو ونقول لكم فرجه ممتعة. رانا في ال rayon homme et femme، هنايا عندهم le classique. هذا le côté كامل homme، عندهم des marques هكا معروفين كيما H&M. كيما كتشوفوا le prix تاع البونطالون هذا دوك نحوسو عليه 320 الف دار، كاين هكا 320، كاين le choix الله يبارك. كاين des pulls هكاك تريكوات دارو 150 الف. عندهم les bas jogging هذا 95 الف، هذا شورت، هادوما c'est des shorts voilà 95 الف، فيهم les couleurs. هذا تاني شورت 130 اللي كان دار 195 الف. هايلين خفاف، شوفوا داروا 420 الف. كاين le choix الله يبارك، كاين choix في الجين، كاين les pulls هكا كيما شفنا، les ceintures. Voilà هادوما c'est des pulls demi-manches، le prix تاعهم 130 الف. هاملك فيهم les tailles وكلش، هاملك حتى من ال S حتى ل 2 XL، كاين le choix. هنا عندنا des pulls تاع الخرجه، plusieurs marques، le prix تاعهم 160. Voilà هذا Zara، هذا 320 الف Zara، فيه la couleur في الباج، في ال bleu، فيه حتى في ال noir وفي ال gris. كاين تاني les sous-vêtements تاع الرجال، les tricots تبو كامل، حتى الاقمصة. وكاين هادوما les sweats. Voilà le prix 195 الف. كاين le choix ليها c'est des survêts، دوك نشوفوا le prix تاعهم. وعندنا هنايا les chaussettes et tout، عندنا قلنا حتى اقمصة هكا كاين disponible pour des claquettes الله يبارك، كيما هكا 85 الف. Les survêts اللي هي كاين من 490، voilà 490 الف. هذا jogging هذا complet. هنا صبابط شوف. كاين انواع. 卖6万，人民就6万。你看看，42。 هادو normalement هادو 150. Voilà شوفوا هنا 46، من 36 حتى ل 46 يلبسوا. كاين le choix الله يبارك في الجين، كاين le choix في les pulls. Voilà ونروحو نبداو le côté تاع ال femmes هكا. Voilà les baskets هادوما هنا 280 الف. شوفوا هذه شحال هكا، شحال خفاف. هذه هنا 210. كاين le choix الله يبارك في ال femmes. كاين هكا des mocassins 240 الف. كاين plusieurs couleurs، كاين 240، كاين هكا 320 الف. شوف كاين حتى des sabots orthopédiques. Voilà شوف هذا 220. Des sandales. Voilà هكا 520. كاين les jeans هكا في الزاغة 225 الف. كاين هاد la couleur وهادي، وكاين حتى في ال foncé 210 الف، 220 هكا. فيها في ال blanc، فيها في ال noir، la qualité تاعها بزاف شابه. هكا 290. الله يبارك. كاين le choix كيما les tailles هنايا maximum هنايا حتى ال 40 44 48. كاين دوك نوريكم تاع 48. Voilà maximum XL، فيهم حتى ال XL. Voilà هادو les cotons jean 320 الف. هم كاين deux modèles هنايا، شوفوا كاين ال foncé هكا وكاين ال clair، وهذا موديل واحد اخر، هذا موديل واحد اخر. هاوليك هادو في زوج les modèles، فيهم L XL، فيهم deux tailles 1500 راهم دايرينهم هم prix solde. Voilà راهم فيهم L وال XL. هادي شابه، شوفوا هنايا كيش تتزير. كاين même les vestons jean هكا وحدهم 270 الف. كاين في ال clair وفي ال noir وفي ال bleu. Voilà واش عندنا هنايا؟ عندنا des robes. Le prix تاعها 360 الف. فيها les tailles هذه شحال حتى من maximum؟ كيف كيما الاخرى حتى ال XL، حتى ال XL. كاين هاد le modèle، كاين هذا 4800. هذا ثاني حتى ال XL. Voilà هادو هما هنا des jupes، كاين jupe plissée، هذا بونطالون، هذا carré. Voilà عندهم les jupes هادو فيهم حتى 48 ياك؟ فيهم 48. هادو هنا 320. و la jupe حتى ل 50. حتى ل 50 la jupe، 280 الف، فيها حتى ل 50 وفيها les couleurs هامليك. وهنا في ال plissé تاني فيها les tailles هامليك، فيها les couleurs. الله يبارك، كاين le choix في la jupe، les tissus يختلفوا. شوفوا هذه هنا في ال plissé تاني شابه، 320 الف. شوفوا هذه هكا فولا. لا هكا 260 170 الف. هذه قماشها بزاف هايل بارد، 220 الف. هنايا هكا 290. Les pantalons classiques هكا دار 200 الف. هادو فيهم حتى 48 هاملك، 320. هادو معاك جاي قماش froissé، وكاين حتى les liquettes. Voilà هادو هنا فيهم les tailles. هادي 44 48 فيهم les tailles حتى ل 48. عامل les modèles تاعها هنا 298 الف. Voilà شباب بزاف هاد الموديل، هاو 310 الف، فيه plusieurs couleurs. عندنا هاد la robe دارت 470 الف. Voilà شوفوا هنايا 450 الف، فيها تاني les tailles، فيها 44 42، ça dépend الموديل، كل موديل حتى لمن يحبس les tailles تاعو. كاين اللي يحبس في 44، كاين اللي يحبس في 48، كاين اللي فيهم ل 50، ça dépend. هادو هنا c'est des chemisiers، كاين هكا 190 الف. شوفوا les couleurs اللي راهم فيها. Voilà هنا 350 الف، فيها حتى 52. شوفوا هذه فيها حتى 52، فيها deux couleurs. في الجين تاني كاين هذا في الزاغه 210 الف. هادو هكا خمارات، voilà 85 الف. كاين في هاد la qualité، وكاين هكا في هذا. يعني هنا c'est des liquettes pour dames. هادو هنا 340 الف، فيهم تاني حتى ل 48. هنا 340 كيف كيف، يختلفوا les motifs، فيهم حتى ل 48. شوفوا كاين هكا وكاين في هاد ال motif، فيهم تاني plusieurs couleurs. هام les couleurs les disponibles في هاد الموديل، وهذا هام ليك les couleurs اللي فيه. عندنا هكا تاني imprimé، هذا موديل واحد اخر في صاله واحدة اخرى، 340 الف. هنا رانا في le côté تاع les pyjamas و les sous-vêtements. شوفوا كيما هكا 120 الف. عندنا les zolos هكا داروا le prix تاعهم 210 الف. عندكم الله يبارك le choix. هادوما كامل le côté تاع les sous-vêtements. كاين هكا 60,000، 95,000، كاين le choix 55,000. هادوما كامل éponge. كاين les nuisettes عندكم le choix. كاين هدايا هنايا راهو promotion اللي كان 460 راهو 320,000. هادوما هنا اللي كانوا 265 راهم 150,000. كاين حتى اللي كانوا 175 راهم 120. voilà كاين هكا ب80,000، كاين تاع 120، ça dépend. هادوما هنا c'est des ensembles. كاين 110,000، 98,000، 120. عندكم كاين le choix. عندهم طقم الصالات، عندهم les chemises de nuit هكا 3 XL 110,000. شوفوا شحال شابه تاع الكبارات هكا 300، قلنا 110 فيها حتى 3 XL. les pyjamas كل وحده وسومتها، كاين اللي بالشورت، كاين اللي بالبونطالون، كاين pantacourt كيما هادي بالشورت دارت 145,000، كاين بالبونطالون هكا شوفوا 160، كاين 98,000. هادوما كامل اللي كيما راكم تشوفوا في les photos 230,000. الله يبارك كاين le choix. Voilà شوفوا هنا pour les femmes enceintes فيهم les tailles وكلش. هادو هنا pour les femmes enceintes le prix تاعهم. شوفوا هادي هنا 225,000، وعندنا هادي كيف كيف 225. Pyjama pour les femmes enceintes دارت 260,000. Voilà كاين des pyjamas هكاك 180، هادية 195. Voilà هادي فيها حتى ال 4 XL. عندهم من حتى les draps تاع voilà شوف تاع هادو هنا parure deux draps 3 pièces 125,000. كاين deux parures une pièce هذا 80,000. Voilà هكا كاين le choix. كاين هكا تاع اللمسان 63,000. كاين les housses 120. Voilà هكا حتى سرابت كاين تاع 28,000، كاين تاع 86,000، 68. Voilà 68,000. وكاين حاجة شابه تاني هكا le prix تاعها كانت 98,000 راهي 78,000. هاد le modèle شابين هادوما. كاين هكا 58,000. الله يبارك شوفوا les couleurs تاعها même la qualité تاعهم بزاف شابه. صافي نتوما عندكم le choix. هذا هنا 68,000. وكاين des coussins هكا ب 85,000. Voilà عندنا هنايا le modèle هذا دار 58,000. كي يدو زوج عندهم وحده. Voilà كي تدو زوج هكا عندكم وحده gratuite من عندهم. Voilà فيها deux pièces كيما راكم تشوفوا كيما راهي في الصورة. هاملك des panty ولا des cyclistes هكا.